Coucou tout le monde, comment ça va? J'espère que vous allez bien. لو تكونوا لاباس عليكم في احوال وتكونوا بصحه جيده. اليوم كنت عملت واحد الفيديو ولكن مالوغوزمون ما فهمتش كيفاش ما سجلتش مزيان. كنت غنوريكم لي زيتاب ديال الماكياج لصابغينا ولكن ما تسجلش. دونك كنوعدكم انني غنعاود فيديو جديد ان شاء الله ونشارككم به باش تشوفوا كيفاش كنماكي لي زيو و لو فيزاج. كانت هذا الفيديو كان غزال مي مالوغوزمون ما عرفتش علاش. عرفتي جيت نشوف الفيديو لقيته لون يعني ثقيل باش يدوز وهذه ما عرفتش واش انا بركت على شي ان بوطون ولا شي حاجه ودرت شي مانيبيولاسيون اللي خلاته ثقيل يعني بحال تقلت الحركه. مي بون سي با غراف. الوغ هاي صابغينا ما شاء الله غزاله وغادي نمشي نشارك معكم واحد الوصفه درتها البارح ديمونش اللي هي زويونه لي نوي. هاد لي نوي هادي درت بي معاهم درت الكروفيت كاروت خيزو البصله الحمراء درت الفلفله حمراء لاصوص الصوجا ودرت فوالا درت لاصوص اخرى تاع هي ازياتيك والجي دو سيترون والهريسه وحاجه اخرى ما كنديرش الملحه لان الصوجا مالحه. ما درتش لي زيبيس حتى شي حاجه وغانتوما غتتابعوا معايا وغادي تشوفوا. دونك كتاخذوا مقيله هنايا كديروا فيها الزيت البلديه. يعني هاد الوصفه هذه زوينه انا عجبتني وكتعجب ماما وغزاله غزاله لان ما عيينا الواحد كيبغي ينوع وصافي. دونك انساني ديما لا ميم شوز ديما لا ميم شوز وميو شونجي ان بتي بو. هاد لاصوص هذه غزاله كان لي سكري يعني شويه حلوه. دونك ماشي حيت فيها صوص كطيبوا بها الحوت كطيبوا بها الدجاج كطيبوا بها غزاله وهذه صوص صوجا. صوص الصوجا ردوا البال مالحه انا لاحظت راه ما درتش الملحه في هاد غتشوفوا ما درتش نهائيا الملحه حيت هذيك الصوجا شويه فيها الملح. استعملت العسل غادي ندير نص معلقه صغيره ما غاديش نكتر. هاد العسل انا واخداه غير من ليدل ما درتش الحر درت غير هذا عادي. دونك معلقه صغيره راه كيجي غزال البنات يعني ما نقولش لكم. انا بعدا كيعجبوني بزاف لي نوي وكتعجبني سانسيرمون لا كويزين ازياتيك انا كتعجبني ولكن كتعجبني كون سي في ميزون. انا دابا هنا شنو عملت هاد الشيء اللي درتو جي كاراميليزي سميتها الكروفيت يعني غادي غير سميتها نكاراميليزيه ما غاديش نخليه اون فوا غادي تكاراميليزا غادي نحيدو وغادي نرمي سميتها لي زوطرو انغريديون وتشوفوا دونك لا سويت. يعني ملي انا ما كنخليش حتى ما كنخليش يعني حتى كيطيب مع الفلفله والبصله والخيزو هادي نو كنحمرو كن كاراميليزي مزيان وكنصفيه كنحيدو. رافقت هاد لي نوي رافقتهم بواحد هما بحال بابوش ولكن ماشي البابوش نسيت على سميتهم اون فرونسي نسيت على سميتهم ولكن بالعربيه ما عرفتش هما جايين بحال المحار. دابا نوريه لكم هادو لي نوي اللي كنستعمل خديتهم انا غير من كارفور. سلقتهم ما درت لا ملحه لا والو سلقتهم بلا ملحه حيت انا ناقصه شويه من الملحه لانني خاصني نطيح الوزن. دونك الملحه ما مزيانش للصحه والواحد يحاول يتجنبها. دونك حنا مهم بعدا بادين وصافي بشويه بشويه الانسان مادام تكون عنده واحد النيه زوينه راه صافي. دونك صعيبه غير البديه. دونك باش نطيحوا في الوزن وهادي خاص لا موتيفاسيون. دونك انا الحمد لله جي روبري لو سبور. دابا كنجري تو لي جور ساعه. بالناس اللي كيعرفوا هنايا البارك دو لا تيت دور هنا ليون يعني كنمشي نجري فيه. زعما ما نقولش لكم رحمه يعني سبور سي كيكو شوز. يعني انا خاصني دابا واحد 10 كيلو باش نحيدها هادي اوبليغاتوار. مي افون جيتي با موتيفي ما كانش عندي لا موتيفاسيون. مي دابا سي بون ملي بديت صافي ماتنون دابا ملي رجعنا درنا الكونفينمون هذا الثاني هذا تشجعت انني قلت سي بون علاش لا يفو يعني دابا كاين الوقت نجريو يعني نديرو سبور نديرو شي حاجه. مي تو لي جور دابا كنمشي كنعمل 1 اور دو سبور يعني دو تور دو بارك وكنمشي من نخرج ملي كنخرج كنرجع حتى للانستيتو ديالي كندوش وكنمشي في حالي
ما كان الطوموبيله ما كناخذهاش، يعني كنخليها في الدار باش نشجع راسي، لان ما شاء الله المسيره طويله. فوالا دونك الكروفيت ها هو سير كيتكاراميليزا، ما غاديش نخليه يتحمر بزاف، غير شويه. ديجا هو ديجا مسلوق راه طيب، يعني غير حنا بغينا غير يشرب هذيك العسل ويشرب سميتها لي صوص. فوالا هنايا غنحيدو، وابري غادي نزيد البصله، وغادي نزيد البصله، غادي نزيد الفلفله، وغنخليها نخليهم حتى هما يطيبوا في هاد سميتها في هادشي اللي بقى. دونك فوالا غنحيدوه وغادي نكملو لا سويت. دونك انا زدت البصله، درت غير بصله وحده، ما درتش فوالا غير بصله وحده. غنزيد عليها لو ريست الخيزو. انا خيزو قطعته نقيته، كنحيد له القلب ديالو، لان ملي كيكون كبير بزاف كنحيدو، الا كنت شاريه بيو كنخليه كله، يعني كنخليه اونتيي. دونك هنا درت البصله، غادي ندير الثومه، قطعت فلق الثومه، غادي ونحيد بعدا نقي شويه جو سوي ان بو بروبر، يعني صافا حادقه. والله الا الفيديو اللي كنت استعملته غتبقى فيا الحال مزيان. سجلت لكم فيديو غزال ديال الماكياج، وملي جيت ندير في المونتاج لقيت الفيديو غادي ثقيل، يعني ملي غادي تفرجوا فيه ما غاديش يعجبكم الحال، غادي ديزابوناو من عندي. دونك انا زدت شويه ديال الجو ديال الحامض سيترون، وغادي ندير الهريسه، ولكن الهريسه راه ما مجهداش، هذه راه غير كيكذبوا علينا، غير شويه بوغ غولفي لو غو. هذاكشي ماشي زعما اللي ما عندوش مع الحار ما ياخذهاش، يعني ما يستعملهاش. انا اصلا ما كناكلش الحار، مي هذه راه خفيفه، يعني ماشي كتعطي غير لوغو، كتعطيه زوين وصافي. دونك انا شوف راه ما درتش لي زيبيس، يعني العطريه ما استعملتهاش، حيت ديجا هذوك القريعات بزوج ديجا هما يعني هما فيهم، يعني هما كفايه، يعني هما فيهم كل شيء ما شاء الله. فوالا هانتوما شوفوا ملي تكاراميليزا كنخليه دو كوتي. ابري اون فوا كتدبال هذيك الفلفل البصله و يعني الفلفله وداكشي، كنزيدو عليه وكنخليه دو كوتي بور فيغ اوتر شوز. يعني انا بعدا كتعجبني هذه. دونك ماشي يعني راك لينا فيها حنا راه اونيتي كوميا، اونيتي 5. فوالا هذا هو اللي حكيت لكم عليه، راه كيجي بحال بابوش، حتى هو كناخذوه ديجا هو مسلوق. يعني نورمالمون اللي كيشري خضر خاصو حتى يتسلق مزيان وعاد كيطيبوه. انا الوالده ديالي قالت لي راه كديروا بواحد الوصفه بالزعتر وبالهريسه، قالت لي ما عرفت شنو بقيت، وبالزيت العود، وهذه ما عرفتش اشنو زيت العود هو زيت البلديه، يعني انا راه عروبيه. سميتو باش كتصوبو كيجي زوين. مي انا ما درتش الطريقه ديالها، يعني كل واحد درت طريقه سهله، مي بصراحه جا زوين. عرفتي كيجي في المذاق حتى هو غزال. كاين اللي كيدير به كياخذوا صغير وكيديروا كيديروا ثاني مع لي بات مع سباغيتي، كيجي مزيون. دونك هنا هانتوما انا هذاك نص بصله، كان خديت نص بصله، أه كنوجد ليه هو النيت، غنقطع ليه نص بصله باش غادي نحمرها في الزيت البلديه ونزيدها عليه هوايه. كنتمنى انك تكونوا يعني البنات اللي متبعاتني انك تعجبهم لا كويزين ازياتيك، يعني بزاف كتعجبهم. غير هي حاجه مالوغوزمون هنايا دابا ولينا بكثره ما كثرونا لي ريستورون ازياتيك، حتى ولاو لا اله الا الله كيكثروا الزيت بزاف، ولاو الماكله ما بقاتش. يعني حتى بغيتي تحضر ان ريستورون تراديسيونيل جونغ جابوني ولا شينوا ولا شي حاجه، خاصك تمشي لان ريستورون تراديسيونيل، يعني ما تمشيش لحاجه اللي هي كبيره اندستريال. الا مشيتي لشي حاجه اللي هي مثلا بوفي فولونتي، مو جو ديكونساي، لان كي غير فوالا كيكورو كيعطيو العور، سمحوا لي على هذه الكلمه هذه،
يعني فوالا ما كيراعيوش المستهلك، يعني ما كيراعيوش الناس اللي كيجيو عندهم وهادي. دونك بزاف الحمد لله البنات دابا كيستعملوا كيطيبوا ولا كيديروا لا كويزين ازياتيك، ما كيصوبوهاش شي سوا يعني في الدار. يعني كاين اللي كيدير لي سوشي، كاين اللي كيعمل كل واحد وشنو اللي كيلد عليه قلبه. يعني انا كيعجبوني لي نوي بزاف بزاف، حيت ملي كنت مشيت الفواياج ديالي لتايلاند كيصرعوهم، يعني ما شاء الله عليهم كيصرعوهم، عندهم الطريقه ديالهم. شفتهم بانهم اش كيديروا، ما كيديروش لي زيبيس بزاف، عندهم دي زيبيس سبيسيال ديالهم. يعني هما غير الصوص صوص شوفوا لا اله الا الله، لا صوص صوجا، وعندهم سميتها يعني هذاك الشيء كي وملي كتذوقيه ما كتشبعيش منه. كيديروا لك القياس صافي ما كتقدريش يعني تاكلي من بعد. سي بور سا هما كنشوفوا هما ما كيلمقوش بحالنا، ماشي بحالي انايا كنلمق. دابا بالحق حيدت هاد العاده هاد العاده حيدتها صافي ماتنو 6 موا باش قطعتها. كنت اكبر لماقه في العالم، يعني جادور هادو غرينيوتي، جادور مونجي. مي دابا صافي دونك ملي قال لي الطبيب نو يفو بيردر دو بوا، الوغ سي بون دونك رجعت للسبور كوم افون. او تو يعني دابا ديجا طيحت 2 كيلو. انا راه جو سوي كونطونت. دونك مون ريست باقي لي شحال، باقي لي 10 كيلو. دونك ابري سافا. دونك كنتمنى انكم تشجعوني باش نحيدو. دونك جبت الكاسرول علاش؟ حيت غادي نزيد عليه السيزام يعني الزنجلان، غادي نحمرو شويه ما فيه لي يمشي لي سميتها الديباغا باش نجيب مقيله صغيره. دونك قلت اجي ناخذ الحاجه اللي هي قريبه ونديرو فيها نحمرو فيها سميتو نحمرو فيها الزنجلان. دونك هنا راه طاب الفلفله دبلات كلشي طاب. هنا اش غادي ندير؟ غادي نزيد عليهم غير فوالا نجربت، حيت نورمالمون ما خاصوش يكون طيب بزاف، خاصو يبقى مقرمش. هذا هو باش لي فيتامين اللي فيهم يبقاو فيهم. يعني ملي كتاكلي مثلا فلفله ولا الخيز ولا هادي كتبقى مقرمشه في الفم. يعني هادي هي اللي زويونه، ماشي كتلقايها دايبه. يعني ما كتبقاي تحسي لا باللوغو لا بحتى شي حاجه. غادي نزيد شويه ديال الصوجا وشويه ديال الصوص ياكيتامي جو كوا. هاد الملحه ما درتهاش فوالا، دونك ما استعملتهاش نهائيا. سي بور سا من راها مالحه. فوالا كنوريكم بان لا صوص صوجا راها فريمون تري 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 سالي. وهذا توزت فيه شويه ماشي بزاف، درت هاك الشيء ما كثرتش، لانني حيت غادي نزيد عليه ثاني سميتو لي نوي في الاخر، وغادي نخلط باش ديك سميتها هذيك لاصوص تشرب لي نوي، يعني باش يندمجوا. دونك انا لاحظت واحد الحاجه، اشاك فوا كنقول غادي ندير شي فيديو يعني ديال مثلا الماكياج ولا ديال ميكرونيدلين ولا مثلا شي غوسيت ولا ان لايف بوتي، كنلقى راسي بلوس كندير لكم فيديو كويزين. دونك ديما هذا ما عادش ما بغاش يتفهم ليا، يعني ديما نشوف تعكس ليا الماكياج الفيديو ما تحطاتش. دونك ولكن الميكرونيدلين برومي انه غادي يتحط، يعني واخا لما كانش الموديل غادي ندير ان لايف اللي غادي نسجلو وغادي نحطو مباشره. غندير اون فيديو ما نفوتش فيها 10 دقائق ولا 15 دقيقه ما نفوتهاش. دونك هاد لا بروشين فوا غادي تنجح ليا. اشاك فوا كنلقى راسي كندخل كنقول اجي غندير هادي اجي نفيلمي. دونك جو سوي بلوس كويزين ان سو مومون. اللي يشوفني كندير هاد لي فيديو كيقول هادي سي بون ديالها ما خدامش في هادشي ديال ليستيتيك، الي بلوس كويزين. مي بون دونك اون بارطاج تو، هادي جيست باش نقول لكم راني حادقه. اي فوالا دونك انا جي ميلونجي لي كروفيت مع سميتها مع لي ليغوم. ودونك راه صافي غنخليها دو كوتي. وهنايا غادي نحط الزنجلان يتحمر غير شويه صافي. وابخي غادي يبقى ليا غير سميتو يبقى ليا غير هذاك المحار يطيب اللي راه بحال البابوش، ولكن راه غزال في المذاق كيحمق حسن من البابوش. فوالا دونك غنحمروها شويه وابخي كنزيدها انا كاين اللي كيزيدها حتى كيحط باش كيبان المنظر زوين. انا ما خليتش ديك شويه باش نعاود نحطو في الاخر. دونك خلطت كلشي، خلطته من دابا. دونك جيساي دو رونجي اون ميم طون. سمحوا لي على الروينه لان ما
كان كيف ما قلت لكم توتالور يعني كنخدموا لا سيمين كامله كي كنا غير الديمونش باش كان يعني اون بو با تو فير يعني ما نقدروش كلشي نديروه في دقه واحده. ولكن النفس كتبقى حاره ملي كتكون عندك شي حاجه. انا دابا وصلت لواحد السطاد حاجه ما نقدرش عليها ما نديرهاش صافي جو سوي فاتيغي. الجسم ملي كيقول لك هو بنفسه يلغي كلام انه الراحه تعطيه الراحه. ملي كيقول لك نوضي لالا ديري شهيوه نوضي ديري شهيوه. ملي يقول لك سيري نعسي سيري نعسي. ملي دابا كنشوف راسي عيانه ما نكذبش عليكم كنمشي كنرتاح ولكن ما بقيتش كنفورسي على نفسي يعني نقول نو يفو فير سا يفو فير سي بان نو سا بو اتوندر. يعني كل حاجه تقدر تسنى كل حاجه مي الصحه اللي مشات ما كترجعش. كي ملي كيولي عندك ان بروبليم دو سونتي ولا كتكون عندك هادي علاش حنا عمالنا على حالتنا فو ميو الواحد يرد البال يتهلا في راسو يعني سي زعما شي كيكو شوز دو تري امبورطون ميم لو سيرفو كي السيرفو تا هو كيولي مهوي ملي كتعوضي انك ملي كتكوني عيانه خاصك ترتاحي وما تفرسيش على نفسك تا هو كيتبعك يعني il te suit. دونك هنايا درت زيت البلديه زدت عليه البصله وغندير شويه ديال الثومه وغادي نزيد عليه هذاك سميتو المحار وغادي نقليهم واحد شويه لانه ديجا هو مسلوق البنات. راه كاين اللي كيشريه ما كيكونش مسلوق ديك الساعه ضروري خصكم تسلقوه باش يطيب سينو راه غادي تاكلوه خضر سي با بون. هو ديجا انا شاريه مسلوق مي غير غسلته مزيان في الماء السخون يعني خليته واحد مرقد خليته في الماء السخون واحد 15 دقيقه. زدت شويه ديال الزبده دونك جيت تريشي انا مشيت جبت شويه الزبده يعني سي با اوبليغاتوار يعني اللي ما بغيتوش بغيتو غير الويل دوليف سا سوفي لارجومون. غادي نخليوها غير تدبل شويه اون فوا تدبل انا تحمرات لي في الاخر ولكن سي با غاف راه il سي كاراميليزي يعني راه تا سميتها البصله معسله كتجي حتى هي زوينه واخا تعسل كتكون. انا اش كندير ملي كنحطها كناخذ شويه خبيز وكناكل هذاك الشيء اللي كيبقى في المقله فوالا. دونك انا حطيته وغادي مره يعني نحرك حتى ياخذ داك شويه البصله وياخذ شويه ديال الثومه والزيت البلديه. داك الزيت البلديه البنات هذاك راه غير انا كنخوي فيه لان الزيت عندي الزيت جاني من تونس جاني هديه الحق يتقال وغزال يعني ما نقولش لك المذاق ديالو بحال ديال المغرب تماما زوين يعني سي تري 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 بون كاليتي. دونك شنو كندير كنخويه تما ملي كتخوي هذه كنزيد عليه كنزيد زعما وزوين يعني كناكلو بعض المرات مع كندير اتاي وخبيز كيجي سيرتو الخبز الا كان سخون يا سلام. فوالا دونك درت الزنجلان حركته مع الكروفيت والبوافرون والكاروت والبصله كيجي غزال يعني ملي كتعسليك كيعطيك واحد لوغو زويون. Alors donc, je profite également pour vous dire, ça serait vraiment très idéal. إلا شجعتوني ودخلتوا عندي الانستغرام غنخلي لكم لو لين هنا الفوق. Voilà le lien ديال الانستغرام ديالي انستيتو كلير. دونك نيزيتي با سابوني à ma page باش تدخلوا تشوفوا اشنو كنعمل وتشوفوا حنا وليت كنحط دابا دي زيماج عندي دي زيماج كنحطهم افون اي ابري. اكطوالمون دابا وليت كنعمل بزاف لي ميكرو نيدلين. غادي نزيد واحد لا فورماسيون نورمالمون كانت عندي لو 6 نوفمبر مي مالوغوزمون انولات على حساب الكونفينمون لان ملي جلسونا صافي ما بقاش عندنا الحق اننا نديرو ني دي فورماسيون ني هادي. دونك لا فورماسيون ا ايتي روبورتي يعني ما عرفناش دابا كنتسناو غير يقولوا لنا امتى يعني لا ان فوا غادي نرجعوا غادي نعاود نديرها بلاسما ليفت لا فورماسيون بلاسما ليفت.
كتحيد بدل ما كتمشي ديري لا شيروجي استيتيك ولا شي حاجه. دونك سي فريمون سا روتارد، يعني كتحيد الغولاشمون كيتاني ديال العينين، التكماش اللي كيكونوا في العينين، في الوجه، في العنق، في لو فونتر. يعني سي انكرويابل، يعني دي ريزولتا افون ابري. سي مو جيتي فان، شفت الناس بزاف كنعرفهم داروها، ودونك انايا جي بايي بور فير سيت فورماسيون، وان شاء الله غنديرها وغادي نزيدها مع لي بريستاسيون عندي في الانستيتو. يعني سي فريمون تري تري انتريسون. دونك هنايا الفيديو كيسالي، وكنقول لكم ابيانتو، نقول لكم ابيانتو ان شاء الله في فيديو قادم اللي غادي ندير لكم فيه فيديو ديال ميكرونيدلين ان شاء الله وتشوفوا، وندير لكم معاه ايغالمون دابري وصفه ان شاء الله ديال الجميل. Je vous embrasse très fort, ou à bientôt, Inch'Allah. Salam.